اليوم الانترنت full، اريد الواحد يجي ويقول لي انترنتك ضعيف. عم البرج. إيه. الو، السلام عليكم. عمي، انت ابو النت؟ انا ابو النت خالي. عمي، ليش النت ضعيف وزفيت؟ قوي النت رحمه لاهلك. عمي، النت قوي، كلش قوي. عمي، مو قوي، من خرب هيك نت. اوه خال. قولنا يا رحمه لاهلك، قولنا. عندك راوتر؟ عندك راوتر انت إيه، مشتغل؟ عندي الراوتر، عندي الراوتر، يلا قولني اياه بسرعه، يلا قولني اياه. طفى الراوتر وشغله. يلا يلا. عمي، هسه مو هسه انا، طب هاي شنو هاي؟ الو. الو، السلام عليكم. عليكم السلام. يا اخي، ليش هيك النت ضعيف؟ النت full عندي خف. يا اخي، جاي العب ببجي، الفصل. أوي. خرب ام النت. هاي ايش بيك خاله؟ بس طفى الراوتر وشغله، طفى الراوتر وشغله. اطفي الراوتر شغله، 100 مرة شغلت طف. الله اكبر، هاي الواد ما هاي شنو هاي؟ شنو هاي؟ ها خالي. الله يساعدك. طفى الراوتر وشغله. ها ابوي عليوي، شلونك؟ هلا ابوي، الله يساعدك، شنو هالنظارات؟ ابوي، رحت للدكتور، انا عيوني ما اشوف بيهن. ايه. او سوالي نظارات، قال منه وهيك روح شوف. يعني هسه شوف 100%؟ شنو نشوف؟ ولك عيوني صار عيون صقر. استريح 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 يا هنا. الله. لا، مبين، شوف، اقعد اقعد عدل، اقعد عدل. شفت ابوي حاط عليك العوينات. اقعد، انتجي انتجي. ما اقدر ابوي، ما اقدر. انا اقول لك ابوي، يقولون جاي هذا برنامج مال البطاقة التموينيه، نزلته يا ابوي؟ ما نزلته؟ يا ابوي، صدق نسيت اقول لك، نزلته هذا بالموبايل. يقولون اذا ما سويته تروح الوجبة من عندك، تسوي لنا يا ابوي؟ هسه هن تممنات وعدسات، الله وكلك ما ينجرعن. يلا ابوي، اسمك الثلاثي واسم امك. شفت ولك منين من العبد مو شبنته. ها، نسيت والله اسمه. يلا يلا ابوي، ايش قد عمرك؟ ابوي، 28. شنو 28؟ ابوي، شو انت تصغر بروحك؟ ابوي، تمشيها 28، يا ليت الشباب يعود يوما. اقول لك ابوي، صدق اذا رجع الشباب ان تاخذ امي؟ او هذا الغلط الوحيد اللي غلطت انا بحياتي، ايش معنى مخبل ارجع اخذها؟ والله لا قل مو ما اسوي لك اياها. لا ابوي، شو قضية ترى الشقانه، انت مو صدق بكل شيء تروح تقول لامك تسوي لنا هذا البرنامج. يلا راح اسوي. يلا يا ابوي، قوم خلينا ناخذ لك صوره. يلا ابوي قوم، اقول لك هو هذا يشتغل على الانترنت. ايه، على الانترنت، قوم قوم. اثبت بويه، استعد استعد، راسك لفوق شوية، اقطع مو هيجي، ارجع، اقطع نفس، مو هيجي. نزل ايدك، اقطع نفس، لا تنفس. ولك ابوي، انا اختنقت. بويا، مو تلزم خشمك، ايه، اقطع نفس هسه. اموت ولك انا اذا اقطع نفس. استعد، راسك على اليمين فوق، راسك لليسر اللي فوق. يا ابوي، طقت رقبتي. تحمل بويا، تحمل، ما بقى شيء. راسك لجوا، هسه لفوق، اتحمل، ما بقى شيء. ولك ابوي، شنو ابوي؟ حتى التمامين ما ريت، الله اكبر، شيشة عسكرية هي. استعد بويا، يلا ابوي، هاي اللقطة الاخيرة، اصبر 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 اصبر، اثبت. اوه، راح النت، لازم نعيد من جديد. شنو هي؟ اي والله. من جديد؟ اي. فصل النت، اليوم ازرب على ابو النت. ابوي، هذا البيت مال ابو الانترنت، منا منا ابوي، منا ابو، شوف انت. انا دق الباب. والدي ابو النت اليوم. منو؟ انت ابو الانترنت؟ انا بالانترنت. كتفه بسرعة. شنو؟ كتفه. اوقف عمي، بس انا مشيت عمي، هسه انت علي من مشيت فينا غير تقول لي. ولك عم، ارننتتك ضعيف، رقبته طقت ساعة هيك وساعة هيك وتالي يفصل بالاخير الارننتيت. عمي، عندك راوتر؟ عندي. طفيه وشغله يصير قوي. شلون راح اطفي الراوتر؟ شتفته، طق طق. شتفته؟ انزع نظارات ابوي، انزع. ابوي، خذ منه ولك. طفي الراوتر، بس طفي الراوتر. ارننتيتك ضعيف، اقول لك ولك. ها حبيبتي. الو حبيبي، شلونك؟ شلونك؟ شو اخبارك؟ الحمد لله زين، انت شلونك؟ والله الحمد لله، مشتاق لك يا روحي. عادي، شو في عمرك؟ بعد اقول لك حبيبتي، تدرين انا صار لي 5 اشهر ادق ونوح. عليما حبيبي؟ على الكاميرا، اريد تفتحين كاميرا اشوفك. اي، هسه افتح الكاميرا، تدلع يا عمري. يلا. انفصل النت اليوم، هذا ابو الانترنت انت شقه شق، انفصل نت. لا لا والدي. ولك انت بالانترنت؟ اي، انا بالانترنت، شو تريد؟ ولك الطفل الانترنت بقى تعبان، الله لا يوفقك. ولك شوف هساني عصبي، نار جاي يفور من عيني، من عيني، من وجهي. سهلة سهله، لا تضوج، طفي الراوتر وشغله. ولك اطفي الراوتر اليوم، اطفي عينك اليوم. يا ولد، هذا اخير game وناخذ ال conquer. شدوا حيلكم يا ولد، اخير game، اخير game يا ولد. الهمه الهمه، لا بارك الله بالضعف. عافيه عافيه عافيه. ها فصل النت. الو. الو، وين رحت؟ انت متت ونزل من تقييمك 50. 50؟ لك ابو النت، اليوم احفر قبرك جوا البرج. اليوم شي خلصك؟ اليوم انزل من عمرك 50 يوم. جايك ابو النت. رايد من؟ رايد ابو النت. ابو الانترنت بيته هيك منك منك. هناك. ايه، هذا هيك منه شويه. اليوم انعل ابو اهله. هذا البيت لك؟ اي، هذا لي. انترنتك ضعيف، مباراة خسرت 50 نقطة. ولك مو انا ابو النت. هذا ابو الانترنت جزعني، كل ما اتصل عليه ويسمع صوتي يسد بوجهي. انا علمك اليوم. اخ عيني، نعم. رقم غريب. الو. الو، ها عيني، شلونك؟ اقول لك الانترنت عندنا ضعيف. يا بعد عيوني، هسه خلي لك الانترنت full. اي والله، الانترنت بالبيت كلش ضعيف، اريدك تجي تشوفه، انه ما حد بالبيت. وحدك بالبيت؟ هسه راح اجي، الا اشد لك نت 4K. اي والله، اتمنى تجيني هسه على مود البيت فارغ. راح ادز لك ال location. جايك يا بعد عيوني، الا خلي لك الانترنت full. منو؟ انا بالانترنت. ادخل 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 ادخل. يا ابويا، جاي على مود البنات، مو اليوم ارطح منه يا ابويا. اخ ابويا.